وما من دابة في الأرض إلا على الله يرزقها ويعلم مستقرها وتوسع عنه بكتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولا يبينن بعوض من بعد الموت ليقولن الذين كفروا هذا لا سحر مبين ولا يسر عنه العذاب ومن عذبك ليقولون ما يحدث ولا يأتي إبليس مصروفا عنه وسهر ما كانوا به يستهزئون ولا يلزم موسى من ربنا ثم نزعنا منه ويغفر ولا يرجعون عما فعل الله وسطر يرجعون تهرب سيارا عنه لقد إلا الذين صبروا والصالحات لا تغفر وأجر كبير ولعلك تارك مع بعض يشاء الله في صدق يقول لولا زيادة وجاء معه لكنما كان له الله ولا شيء أما يقولون ربكم بعشر سور مثله مطرحا ودعوا استطاعوا من دون الله كنتم صادقين فلم يستجيبوا لكم وعلى ما أنزل بعلم الله ولا إله إلا هو ونحن مسلمون من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها لا يحصل أولئك الذين كفروا أولئك الذين ليس الله من النار وعندما سمعوا فيها ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة ربه يجب الشاهد منكم من قبل بطاقة موسى كما ورحمة الله يجب أن لم ينفر به من الأحزاب والنار وعلم العدد بريد من غفر ولا يكثر الرحمة لا يجنون ومن أظلم من ترى عليك كذب ولا يعرضون على رب ينظر شعرها ولا الذي كذب على رب العالمين غير الظالمين الذين يسدون عن سبيل الله نهرهم نجاة الذين كفروا الذين كفروا لا يكون معجزة إلا كان من دون الله وجاء أولئك لكم معجزة إلا كان من الدنيا في الآخرة ولهم عذاب أليم أولئك الذين صبروا وصبروا على ما كان الله جل من الله لم سرتنا الذين آمنوا صالحا وقولوا ربنا يجعل جنة فيها خالدون مثل الذين يتكلمون وسمع البصير والسميع يستطيعون مثلا فلا تذكرون ولقد سلكنا لهم لك نذير من الله نعبد الا الله ويخافون عذاب يوم قال لولا الذين كفروا به ما نرى الا بشرا وما نرى كذبا الا الذي مراد بابي الرحم وما نرى لكم ان تظن كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن على بينة من ربي وأوتاني رحمة من عندي وأخي ظالم وجنوب وأنتم لا تعرفون ويوم لا تسألون ما جري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا الله ربكم الذين يرون تجاهلون ويا قوم من ينصرني من الله ويترون فلا تذكرون ولا أقول بحمد صلاة ولا أعلم غير ولا أقول ولا أقول لن يستطيع عليكم لن يؤتيه الله خيرا الله تعالى النبي يوصفني ذل الظالمين قالوا يا رب قد جئتنا فكرنا فقنا بما فعلنا وصدقنا الصادقين قالوا إنما يأتيكم به إلا من شاء وأنتم معجزين ولا ينفع المصير إن رب وأنصح لكم كان الله يريد أن وربكم إليه ترجعون أم يقولون افتراه لتريده عليه الجرام أنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى من بين من قبل إلى ما قد آمن لا تقبلن كم يفعلون واصنع بأعيننا وحينا ولا تخاطبني في الليل ولا بالمغرب ويسمع العلو كلما مر عليهم ولا من يسخر منه قال يسخرون فإن نسخركم كما نسخر ربك تعالى ومن يأتي عذاب الموته فيحل عليه عذاب دين حتى جاء أمرنا فرارا نور الله في كل زوج اثنين ولا كلام صبر عليه القوم وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا يا بسم الله مجريها وابصارها ان رب الغفور ومن يتجه بهم بوجود الجبال لا تحجرون وكان بمعبدها وليركب عنها ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال وعاصم اليوم نور الليل مرحم حال بينهم كل كان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماء من السماء وقلعي من الماء وقضي الأمر مستوى عن جنوده وقيل بعدا للظالمين ونادى ربه وقال النبي بالنحل وإن معك لكم نحن الحكيم قال يا نوح إنه ليس من أهلك معك بيت ولا تسلم عن سبب به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم لا تغفر لي وترحمني من الخاسرين قيل يا حبب بصلاة منا ولا عليك معنا ومن معك وأرسل متعهم ويسوف عذاب أليم تلك النبائل نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا ربك فقولها لا تصبر إن العاقبة للمتقين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره نحن إلا وترون يا قوم لا تذرون إلى جواد إلا على ذي بصر فلا تطيعون
ويوم يستقر ربك ثم قوله إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويسلكم بطلا وقدكم ولا تبغوا مجرمين قالوا يا رب ما جئتنا بينك ما نحن تاركين الذين قولك ونحن لك مؤمنين إن نقول على رب على آلهتنا نسوى ونشهد الله وشهد من بريء مما تشركون من نوره فكيدوني جميعا فلا تنذروني توكلت على الله وربكم ما كانت تتلى بذكر صلاتي ربي على صراط مستقيم فإن تفرقوا فتذكركم وبلغتكم ما أرسلت إليكم ويستخلف ربي بكم غيركم ولا تضرون شيئا إن ربي على كل شيء حكيم ولما جاء نجينا هود والذين آمنوا معه منا ونجيناه من عذاب غليظ ومن عاد حفظ بآيات ربه وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة يوم القيامة لا ينعاد كفر ولا تعد لعاد هدد وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأخشى من الذين استعملوا ربكم واستغفروا ثم تتوبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد تتبعنا ما كنتم لها قالوا أطعنا نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لنشك مما تدعونا إليه مريب قال إن كنتم على بينة ربي هذا من حرمة فمن ينصرني من الله يجرنا ولا تذكرون وقال يا قوم رجل على بلدة رب الآن وحرقهم من عليه نسلهم لها كارهون فعبروا ولم تعود ذلك ثلاثة أيام مع الرسول فلما جاء نجينا صالحا الذين آمنوا مع رحمة الله واغفر يومئذ إن ربك ولك جند غدلنا وهم الصيحة فأصبحوا بها ناصفين كأن لم يغروا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ولا تعتذر ثمود ولقد جاءت رسلنا يرى بالبشرى قالوا سلاما قال سلام قال من جاء بعجل حنين فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وجسدا قيلا قالوا لا تخفتنا وصلنا إلى نقل ومراته ضارة وبشرت بشرها إسحاق ومراء إسحاق يعقوب قال يا ويلتى أألد وعجبتم وهذا عن شيء هذا شيء عجيب قال وضعجبت من أمر الله رحمه الله وبركاته أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب قال وضعجبت من أمر الله رحمه الله وبركاته أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءه البشرى والجادون في قبل إن إبراهيم لحليم الله منيب يا إبراهيم أعلم هذا لقد جاء أمر ربكما زادوه غير تثبيت ولما جاءت رسلنا يتنسي بهم وضاق بهم فرعون قال هذا يوم فجاءه فرعون إليه ومن قبل كان يعمل سيئات قال يا هؤلاء من النار واتقوا الله ولا تلقي غيره قال بل علمت أن من هذا فإنك لتعلم قال بل يحب القوة الله إلى كل شيء قال لا يلزم ربك إلا يشرك إليك فأخرج بها البضع من الليل بضع من الليل ولا يتكلم أحد إلا مرادك إنه مصيبها ما أصابك من موعده الصبح أليس الصبح بقريب ولما جاء أمر جعلنا عليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مصففة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد وإلى ربك نطعم ولا يطعم الله ما لك إلا كيف ولا نقص يا رب إذا إني أرى ربي خير وإني أخاف عليك عذاب محيط يا رب فبك يا رب إذا والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياء فلا تعبدوا إلا المسلمين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما عليكم بغير قال يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ويعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحكيم الرشيد قال يا رب رجل كنتم على بلدة ربك ورزقت من رزقا سنوا أريد مخالفة لا أنهاكم عنه أريد إلا الإصلاح ما استطعت وتوفيق إلا بالله وقف إليه مريد ويا رب لا يمنعن مشتارا يسلك ما صبر ومن يتم وجهه وصالح ويؤتك بالبيع ويستغفر ربكم وتوبوا إليه إن ربي رحيم ودود قال يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا فلرجعناك وأنت علينا بعزيز قال يا قوم يا ربي أعذني فإن الله قد وراء ظهرها إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا ولا كان لكم من عمل صبر ولا من يأتي عذاب موته ومن كان يرتقب معكم رقيب
فلما جاء أمر نجينا برحمة منا وأخذ الذين ظلموا الصيحة فظلموا بديارهم فكلمهم فيها بعدا لمدين كما بعدت ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان إلى فرعون وملئه فاتبعوا بركة ما مروا برشيد يقتل قومه يوم القيامة فأوردهم نار وكسلوا هذه لعنة القيامة سرت البرهود هذا جنما إمرار رسولهم عليك منها قائم وعصيب ما ظلم ولا تلم ربصها أحد عن عمالية الذين من دون الله شيء لما جاء أمر ربك ما زاغه غير البيت وتنال أمر ربك إذا أخذ ويقال إنها والمشركين بذلك لا يكون قضاء ذلك يوم يجمعون الناس وذلك يوم مشهور وما نصيره إلا لأجل معلوم فيأتي لا تكلم نفس إلا الذي يوم شقي وصعيد والذين اشتكوا في النار لهم يذكر وشهقان لهم ما ذاك في السماوات وجل ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد وأما الذين سعدوا فبالجنة خالدين فيها ما دامت السماوات وزلوا إلا ما شاء ربك عطاء غير مجنون فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا ما يعبد آباؤهم من قبلنا لهم نصيبهم غير منقوص قال لنا موسى الكتاب وقوله فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فإنهم لفي شك مريب وإن كل لما ليغفرنه ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت وأمر معك ولا تخوفنه ما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فاستقم النار ولا تكونوا إلا الرياء ولا تسرون ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فاستقم النار ثم لا تطلعوا من الصلاة والنهار رسولك من الليل الحسنة يذهب الرجال ذلك ذكر بين الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من قبلكم بقي ينهون عن الفساد إلا قليلا ممن نجينا واتبع الذين ظلموا أطلوا فيه وكانوا مجرمين ما كانوا يهلك القرى بالمهوى وهم فاسقون ولو شاء ربك لجعلنا متواعدا ويحسب مختلف إلا من رحم ربك ولذلك خلقنا تقبل ربك لولا جهنم من الجنة والناس أجمعين وكنا نقص عليك من انباء الرسل ما نطقت به وقد جاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل لكن لا يكون عمل ولا مكان من عمل منتظرين منتظرون ولله غيب السماوات والأرض إليه يرجع الأمر كله فاعبد وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون ألف لام را كتاب مبين إنا أنزلناه قرآنا ربك لعلك تهتدي نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وَلَمَّا من قبلك من الغابرين إذ قال رسول يا بني آدم رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم ساجدين قال يا بني لا تكفروا يا عبادي ويكيد لك كيد الشيطان ينسى عنكم به وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته على آل يعقوب كما أنعم على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف أخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إنا كنا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه على سيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكلوا الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئنك لتضيء نحن عصبة إنا لخاسرون ولما ذهبوا به وأجمعوا ويجعلوا في غيابة الجب وأوحينا إليه لننبئنهم بأمر هذا فهم لا يشعرون وجاءوه وبعض عشاء قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قصه إذا كذب قال بل سولت لكم أنفسكم فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا والدهم فأذهب البغى قال يا بشرى هذا فلان وأسسه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته يبني مقام عسى أن ينفعنا أن نتخذ ولدا وكذلك فكرنا يوسف بالبر المعلم من تأويل الأحاديث والله غالب على أمر ذلك فكرنا في العيال ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقال لها قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يحب الظالمين ولقد هم به فهم بها لولا أن رأى ربك كذلك ليبسط المسوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر ويا سيدها الباب قال وما جزاء من أراد به سوءا إلا أن يسجن عذاب أليم قال الذي أراد عن نفسه شيئا إنها لإن كان قميصه قد من دبر فصدق وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذب فهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إن من كيدكن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الغافلين وقال جسد في البديل فقد تراب فأخذ شفقها بين الغرق في ضلال مبين فلما سمعت بكرهن أرسلت وأعرضت لهم متكه وقالت لقابلت وسكينة وقالت عليهم فلما رأينا وكرنا وقطعنا أيديهم وقلنا هذا إلينا هذا شرا إن هذا إلا ملك كريم قالوا وذلك كنا لم تظلمني فلغرنا ونفسي وسعت ولا يفعل ما كل ذنب ولا يكون الصابرين قال السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلى كشف عني كيدهن أصب إلي وأخاف من الجاهلين ثم بدا لهم فاستجاب له ربه صرف عن كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم ما رأوا الآيات ليستحسنه حتى حين ولقد معه سجن فبيان على أصل إني أراني أعصد خبرا وقال إني أراني أحمل القرآن سجن تحت الطير من نبتنا بتأبيرين ما حكمنا المسلمين قال لا يأكلكما طعام ترتقى إلا نبأتنا بتأبيرين ولا يأتيكما ذلك ما علمني ربي درك إلا تخف إلا يسمى إلا إلا تذكرون واتبعوا ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله في ذلك فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله وبال الله لا تعبد من دونه إلا أسماء سميتموها وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا أمر ألا نعبد إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسير أخرى وأما الآخر فيسلم وتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي إذا استقيا قال إلي أنا ماجد واذكر عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ أوتوني برؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين وقال لأجلن وذكر بعضهم أجلن أنبئكم بتأويله فأرسلون يوسف أيها الصديق وقنا من سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات وأخرى يابسات لعلي أرجع إليها فرعون على قال أذرنا السمع من ذهب وحسب في سبل الله لعلنا تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا لما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك ائتوني به فلما جاء رسول الله ارجع إلى ربك فصلنا فأشرق لا يقطع عليهن ربي بهن علي قال ما خطبكم إذ أردتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصل أن أردته عن نفسه وإنه من الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخفه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الظالمين